كيفاش نزيد سقف الحساب ديالي ل 20,000 درهم مباشرة من تطبيق كاش بلوس موبايل؟ اولا كنكليكي على زيادة سقف الحساب في القائمة الرئيسية للتطبيق. من بعد كنسكاني la carte nationale ديالي، الجانب الاول كندير فيه الوجه ديال la carte والجانب الثاني كندير فيه الظهر ديال la carte. في المرحلة الثانية كناخذ صوره شخصية او سيلفي. وفي المرحلة الثالثة كندخل وثيقة اثبات العنوان اللي تقدر تكون فاكتوره ديال الما والضو، ديال الانترنت او شهادة السكنة. وهنا كنكون دخلت جميع الوثائق ديالي. هنا كنتسنى ان الخدمة الزبناء اتصل بيا باش يديروا معايا appel en vidéo باش يكونفيرميو الهوية ديالي. من بعد ما كترسل الطلب ديال زيادة سقف الحساب، يمكن انك تموديفي المعلومات اللي دخلتيهم في الطلب مباشرة من التطبيق.